السلام عليكم اخواني المتابعين. وهذا القفص مال طيور الحب مالتي الصغير، وقلنا راح نسوي على اساس قفص كبير الهن. موجود القفص مسوي القفص الكبير، بس بعد ما كامل. انا شوية بطيء الكون، بعد تدرون حار يعني هاي القطارة مالت الماي مالتهم وليش المعلفة. وهذا هنا شوفونا اخواني شلون حلوات. هذا اصفر، هذا 2-0. هذا ابيض مشجر اسود، ذاك ازرق، وهذا ابيض، هذا ابيض، وهذا دور الحب مالتهم. قلنا نسوي لهم قفص كبير حتى نخليهم بين هذا ما يصير لهم، هذا ما يبيضون بيه ولا يسوون بيه اي شيء. هون دور حلوات خبلان جميلات، صحة فول. هذا فحل. مرجوحة ساعد بها، ساعد مرجوحة. لا تنسونا باللايك والاشتراك، دعم القناة. راح نصور لكم كل ما هو مفيد وكل ما هو جميل. يعني هاي كل شيء راح نسوي له قفص، كل شيء راح نسوي له مكان، ما نخلي شيء يعني. ونشرح ان شاء الله عليه بالحلقات الجاية. ايش رايكم هسه؟ زين هاي طيور الحب مالتي، زين جاي اشرح لكم عليها. جاي نجيب نوعيات جيدة وحلوة ممتازة وحلوة حتى نزنيها، حتى يسوون التعب. لا تنسونا باللايك والاشتراك، دعم القناة. راح اوريكم القفص هسه، راح اسويهم القفص راح اكمله لهم.